مايا شو بك؟ Sorry sorry حبيبتي ما انتبهت. شو ما انتبهت؟ هي وين بيصرفوها يعني؟ ما فهمت. بعتذر بس الاولاد اجوا من المدرسة. واذا يعني اجوا الاولاد من المدرسة بتروحيني يعني؟ لذوقك عمرك. وينه جود؟ ما شافته معكم؟ رحت لهنيك ما لقيته بالمدرسة مدام. شو ما لقيته بالمدرسة؟ حازم كيف؟ مسؤوليتك تجيبه للصبي من المدرسة، كيف ترجع لهون بلاه؟ تعال معي طولوا بعض. نور حبيبتي، انتوا وقت طلعتوا من المدرسة وين راح جود؟ كنا مع بعض بالمدرسة، قام وقت طلعنا ما بعرفه وين بده يكون راح؟ الحق على المدرسة، كان لازم يتأكدوا إنه الولد طلع بالسيارة. شو هالحكي هذا؟ يعني معقول يكون هرب؟ ايه ايه بيعملها، ما هذا الولد ما رح يفلح بشيء، ومن الأساس ما كان بده يروح على المدرسة. مستحيل يهرب جود، ابني بعرفه ما بيعملها. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.